D'entrée exacte مع غلقت لي شمعة exacte كيما راهي. Stop كان هنا فوق هذه القمة، و toujours انا نتارجيتي 2 1 to 2 ratio. TP ديتو ثما. Donc دوكا نحكيو علاش دخلت نشورتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، صحة فطوركم. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم ثاني récap على ال trade اللي درتها اليوم، toujours على MNQ. اليوم ثاني دخلت short. Short تاعي اني قلت لكم من عندي دوكا déjà اسبوعين من اللي فاتوا، وهذا الاسبوع ثاني راني toujours نخير غير الشورتي، مانيش presque نشري نهائيا الا اذا تغيرت الظروف وظهرت وكان هناك يعني امور مؤشرات تدل على انه ممكن راح تنفرسنا، يعني تاكيد باللي ال bias راح يتبدل. ما دام ما كانش مؤشرات وما دام الامور كيما راهي، سواء من ال price action اللي راني نشوف فيها ولا من الظروف اللي راهي صاريه، نبقى غير نبيع نشورتي. Donc الصفقة exacte من دخلتها كانت في هذه الشمعة اللي دارتنا displacement. هذه هي الدخلة تاعنا مع غلقت لي الشمعة هذه تاع اللي راكم تشوفوا فيها شمعة الله يبارك كبيرة، يعني تمعني باللي كاينة displacement. D'entrée exacte مع غلقت لي الشمعة exacte كيما راهي. Stop كان هنا فوق هذه القمة، و toujours انا نتارجيتي 2 1 to 2 ratio. TP ديتو ثما. Donc دوكا نحكيو علاش دخلت نشورتيت، شنو الاسباب اللي خلتني نشورتي. اولا كما رانا نشوفو هنا ال marché في الافتتاح 9:30، 2:30 بتوقيت الجزائر. دخلنا هنا في ال regular time تاع regular trading hours، ال gap هذه اللي رانا نشوفو فيها دخل toujours لعبنا غير هنا في ال upper quadrant. خليت انا toujours ما نتريديش presque نص ساعة ولا حتى الساعة الاولى، ما نشوف حتى نشوف ال marché exacte شنو راهو يدير، و des fois ثاني ندخل قبل، يعني كل نهار وباركتو كيما نقولوا. Voilà دخلنا هنا ال marché تانتيغرام بعدها ولا طلع. انا شفت الطلعة هذه يا جماعة، ما نكذبش عليكم ماهيش طلعه اللي vraiment تقول باللي ال price راح يكون معناتها راح يزيد يطلع بقوة ولا راح يطلع اكثر، لانه ساعات الافتتاح الاولى اللي تكون فيها volatilité قوية، ال marché كي يدير لي ال price action هذه نعرف باللي ما فيهاش طلعه اللي vraiment قوية. Donc كانت عندي opportunité باش ندخل هنا short، mais هبت شوية، ما نكذبش عليكم هبت شوية، ما parce que انا كنت مداير حسابي انه كاينه هنا هاد change in the state of delivery اللي راهي هنا. كيما رانا نشوفوا هنا الشمعة اللي كسرت لنا الاولى هذه كسرتها، ما كسرتهاش ب displacement، mais الشمعة اللي جات من بعدها اللي صرا فيها displacement. Donc انايا باش على ال risk management تاعي انا باش ندخل صفقة هنايا وندير دقيقة، ندخل هنايا exacte وندير stop هنا، بزاف يجيني بزاف، ما حتى على بالي بلي تعطيني ال ratio، بصح هكذاك بزاف شوية risqué، لانه لا يقدر حتى تقدر حتى كون تلحق لي هنا برك لل high تاع regular trading hours gap هذه، يقدر ترياجي لي هنا وتطلع، donc ما تعطيليش ال ratio وراح directement تستوبيني. Donc سنيت بقيت نستنى، زدت هبطت ال marché لهنا، شوفوا كيفاه رياجا toujours مع ال up quadrants هادو اللي هنا، يخلي هذا ال wicks خليه تطلع. لحقنا بدا يدير لنا في هذا الصعود، درنا في الاتجاه الصاعد هذا، درت ال OTE. جماعة ال ICT كامل تعرف شنو هو ال OTE، نديرو بال noir باش يبان. كان عندي ال level هذا تاع ال OTE فيه كل les niveaux presque كامل، حتى même temps نقدر نستغلو اني نشوف 50% تاع ال range هذا. Donc انا خليته كي déjà فاتنا ال 15% تاع ال range هذا فاتو. Donc حبيت انا نشوف واش راح يدير ال price في des niveaux تاع ال OTE، و en même temps كان عندي breaker block اللي هذا voilà اللي راهو automatiquement. مع ال niveau 0.79 تاع ال OTE اللي هو ال niveau الاخر خلاص. Bon، كي لحق لنا ال price هنا اللحقه الاولى، شوف درنا réaction، هبط، عاود طلع، عاود هبط، عاود طلع. L'essentiel قعد كاين شغل كاينه résistance هنا، فهمت بلي ال price ممكن راح يولي ينزل من ثم. وزيد حاجة اللي vraiment intéressاتني، شوفوا الشموع راهي هنا فوق هذا ال niveau 0.79، راهي presque دير غير الديول، غير ال wicks، كيما رانا نشوفوا ال bodies او اجسام تاع الشموع قليل اللي تلقاهم مسكرين فوق هذا ال niveau. و même temps رياجاونا ثاني على هذا ال niveau تاع ال breaker block. دوكا كون نديرو ال quadrants نشوفو exact وراهي رياجي. Voilà، على بالي بلي كثرت عليكم بزاف الخطوط، دقيقة نحيو ال OTE. Voilà، هذا ال breaker block اللي راهم bleu، شوفوا شموع وراهي تقيس، ما لحقتلناش حتى ال 50% تاع ال breaker block، راهي juste ديرنا ال wicks تما وعاود ينزل، يدير ال wick وعاود ينزل. هيا donc عينت انا change in the state of delivery تاعي اللي كانت هنايا راهي. شوفوا الشمعة تاع displacement، شوفوا هذه وشوفوا هذه، هذه اللي كسرت، نحكي على الشمعة اللي كسرت exact ال order block تاع CSD. شوف هذه، شوف هذه، toujours راني presque ندخل عندي setup واحد اللي ندخل به، عندي ال SMT وال CSD، انا لقيتهم باللي راهم profitables. Donc علاش نكسر راسي ونبدا نتفلسف ونبدا نكثر ال entries حتى يصرى لي الشلل ما نقدرش حتى ندخل trade كي نكثر بزاف les concepts الدخول او المفاهيم تاع الدخول. L'essentiel انا juste مع غلقت لي الشمعة هذه دخلت شورتيت هنا exact، stop تاعي كان هنا، ما درتوش exact فوق هذا ال high، درتو exactly فوق مع 50% تاع هذا ال breaker block. لانه علاه انا قلت اذا ال market لحق ال 50% تاع ال order block donc قادر حتى وراح ينزل، لكن راح على الاقل ممكن حتى يلحق لي ال up quadrant تاع ال order block او ال breaker block ويكمل ينزل. Donc انا درت في بلاصة اللي يقدر ال price يتحول منها. L'essentiel دخلت هنا قلت لكم مع الشمعة هذه كالعادة 1 2 2 ratio. Voilà، presque ما فيهاش بزاف drawdown، طلعت لي لهنا بال wicks هادو directement، هبط لي ال price rangeنا هنا شوية، hop خبط لنا TP بهذا الشمعة. Donc يا جماعة هذه هي اللي trade تاع اليوم. كنصيحة فقط يا جماعة ما تكثروش بزاف المعلومات، عندك concept تاع ال ICT فيه بزاف ال models، خير موديل واحد امشي بيه اخدم بيه، دير ال backtest. انا درت لكم فيديو كيف تحل حساب profil FXReplay، راح تساعدك بزاف هذيك ال plateforme باش تمارس فيها ال backtesting تاعك، و بشوية بتكون démo ونطلعوا حبه حبه باذن الله. Donc هذا هو الفيديو، السلام عليكم وصحة سحوركم، ربي يوفقنا ويوفقكم.